لا تزال أحداث خليج 7 أعزائي المشاهدين والرياضيين ماثلة في الأذهان رغم مرور السنين. لقد كانت استضافة الأشقاء في سلطنة عمان لدورة الخليج 7 في الفترة من 9 وحتى 26 مارس من عام 1984 حدثا فريدا. لقد أثبت الشباب العماني حين ذاك قدراته الكامنة، وقدم لأبناء الخليج دورة لا تنسى على المستويين التنظيمي والفني. وتشاء الأقدار أن تحظى الدورة 7 بجملة من المفاجآت التي لا زالت تتذكرها الأجيال حتى اليوم. إنها عزيزي المشاهد دورة لا تنسى في أرجاء عمان العريقة. وفق الله الجميع مع أطيب التمنيات لهذه الدورة بالنجاح، وللإخوة الضيوف بطيب الإقامة على الرحب والسعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاشت سلطنة عمان يوم الجمعة الموافق 9 مارس من عام 1984 عيدا من أعيادها، عيد الرياضة الخليجية. عاشت أفراح افتتاح دورة كأس الخليج العربي 7 لكرة القدم، حيث تفضل صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم، فشمل برعايته السامية افتتاح البطولة والمهرجان الشبابي الكبير باستاد الشرطة بالوقية، حيث اشترك في تقديم العروض الجميلة ما يزيد على 3550 طالبا وطالبة من أبناء السلطنة. وقد نال المهرجان الشبابي الكبير إعجاب الحاضرين، وقد كانت العروض تمثل الرقصات الشعبية للدول المشاركة، وهي الإمارات العربية المتحدة، قطر، المملكة العربية السعودية، البحرين، الكويت وسلطنة عمان. وبعد ذلك قام الشباب العماني بعمل استعراض ختامي كان بمثابة مسك الختام لحفل الافتتاح. حي الله شعب عمان، حي الله شعب عمان، أهل الشهامة والفخر والمرجلة، أهل الشهامة والفخر والمرجلة، دارم بهاك الخير، دارم بهاك الخير، في ظل قابوس رفيع المنزلة، في ظل قابوس رفيع المنزلة، حي الله شعب عمان، حي الله شعب عمان، أهل الشهامة والفخر والمرجلة، أهل الشهامة والفخر والمرجلة، دارم بهاك الخير، في ظل قابوس رفيع المنزلة،